عم تبعد هديك، عم تبعد لورا. ما هو هي عارفة انه هي جاية على منطقة تاعتها. شوف شوف شوف، هي عارفة. ماما تعالي. لا لا خلي يا محمد، محمد خليهم لحالهم. خلي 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 انت، هدول لهم حياتهم هدول. يعني الانسان المفروض ما يتدخل بيك، يعني كيف؟ خلي خليهم ياكلوا بعض يعني. انت خليهم بس، خليهم خليهم خليهم، ما تخاف، خليهم. في اصوات، هذا بيطلع اصوات ولا لسه؟ توسي طلعت اسنانها من قبل شوي، خرجت لها اسنانها. لا خلي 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 بيجن بيجن. ارفع يعني. توسي عم تعمل اصوات. ما شوف التنين ما عندهم نزعة قتالية، لأنه ما تعود على القتال. ما في ما في ماما ما ما توسي عم بابا توسي عم تعمل صوت. في ناس بتكون مشكلة. يطلع. هم التنين مش متعودين على القتال، يعني حيتصرفوا على بعض بس ما حيتقاتلوا، ما حيضربوا بعض. ايه توتو، مين هاي؟ لا هي للمعلومات توسي مسالمة جدا جدا جدا، يعني جدا توسو مسالمة. بس توسو تعال. رغبتها الوحيدة انه هي تقعد على حضننا تتدلع، هاي املها في الحياة. جدا يعني غير هيك ما بتعمل. جدا مدلعة يعني. يعني اجت عليها فترة الشقاوة تاعت بيسي، هلا كيف بيسي هلا قردة، هيك توسو كانت. لما كملت سنة، سنة ونص، خلص. بس هي بس بتعمل اللي بدها اياه، بتقعد في المكان اللي بدها اياه، بتاكل اللي بدها اياه. دلع يعني. جدا. شوفي شوفي بس راحت مكانها. هي لا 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 لا، خلي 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 خلي، ما في. شو مكانها؟ شو قصدك؟ لا، يعني راحت المكان اللي هي بتقعد فيه. طيب ما هي بتقعد في كل مكان يا بابا، هي شو هذا بس مكانها؟ هذا مش مكانها الرئيسي. بس انا يعني مبسوطة لو صاروا اصحاب، يصير في عندنا هيك اكشن. شو ايش يا كريم؟ شوف اكشن عم كريم عم بتفرج على اكشن.